Vamos, vamos, vamos,
تروح عليه، اوعى تروح عليه. ما سيب من راسه برضه. ايه؟ بس احنا تحت الدخل. ايه يا خسر؟ بلا ما تموتش كده، سيب الدخل ده. ما سيب من راسه. ما سيب من راسه. ولا اوعى تروح عليه. ما سيب من راسه. فوق فوق. مش مالك وفين؟ مش مالك. مش مالك اوعى تروح عليه. عايزين سبعة عبادين، عايزين سبعة، اوعى اوعى